اجي من اليوم ما عمرك غادي تستغني على هاد الكيك بالكريمه الليمون. غادي توجديها بدفعه واحده، كتجي منعشه وكتجي رائعه بزاف. غدا ان شاء الله غادي ننزل لكم الفيديو اللي فيه التفاصيل ديال هاد الكيك بالكريمه الليمون. كتجي من ألذ ما يكون وغادي تولي عندك ادمان. غدا ان شاء الله كون في الموعد باش تشوفوا الطريقه ديال الكيك بالليمون. غادي تولي عندك معتمده عندك. ما تنساوش ديال اللايك وبارطاجيو قناتي مع الاصدقاء ومع الحباب، وشكرا لكم جميعا.